سلام حبيباتي، سلام خواتاتي، وش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. واللي شاف la vidéo الصباح نقول له صباح النور، واللي شاف la vidéo العشية نقول له مساء الخير. ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير وبصحتكم يا رب العالمين. من قبل ما نبداو la vidéo كامل نصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى أصحابه أجمعين. بعد غيبة طويلة جيت نزور حباباتي، توحشتكم بزاف، وكي نتوحش حباباتي أكيد وأكيد وأكيد نحط لكم فيديو. جيت بنشاط وحيوية وجبت لكم هذا الفيديو، وهو يعني كما نقولوا راكم تشوفوا فيه النشاط، فيه الحيوية، فيه شي شغل، فيه شي قصرة، فيه كل شيء. كما كنتوا تشوفوا نط مع الصباح، أكيد الواحد بعد ما يشرب حليبه وأكيد يصلي صلاة الضحى نبداو نتلهاو. des fois تحلى الناس، أنا ما نكذبش عليكم ما عنديش وقت للشغل، لا des fois يحلى لي في النهار، des fois يحلى لي في العشية، des fois يحلى لي في الليل. قد ما نشوف روحي bien en forme liquider حاجة وما نخليش الدنيا تتراكم لي. على بالكم انسان كي تكون يد وحده اكيد اللي يطيح يطيح معاها، اكيد اللي يشوفها مسخه يعني ينوض ليها. لاخاطش انا personnellement ولا طمت لي الحاجة اني ما déjà ما نقدر نشوفها، c'est bon نعيا كي تنطم هكا الحوايج. déjà كي نشوف فيهم هكا كيما نقولوا هذيك موسخه وهذيك موسخه وهذيك موسخه، صدقوني غير نفشل وما نفرشني من نبدا. alors انا صدقوني يعني الحاجة اللي نشوفها توسخت نحكمها، ولا في la cuisine ولا في la salle de bain ولا في البيوت وفي اي حاجة ولا في الغبرة. المهم الله ربي يقدرنا والله يكون معنا في كل شيء. قولوا امين خواتاتي العزاز. راكم تشوفوا نط la salle de bain، نط منها نط ليها، راني في les travaux، راني ما نحكي لكمش. تعرف صيف كيما نقولوا يجي صيف نحب ندير ونحبس ما نديرش، يجي صيف نحبس ما نديرش. العام هذا قلت باذن الله يعني نتوكل على الله ونبدا les travaux، بصح صدقوني غير عييت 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 عييت. دوك تشوفوا la salle de bain تاعي كيش ولات، ما تصدقوش على بالكم. قد ما راني شاده روحي باش ما يعني عبالكم الانسان عاد يزعف تطلع له la tension، عاد يزعف. شوفوا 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 خواتاتي العزاز، راكو صيف كامل راني presque هكذا وانا في هاد الحالة هادي. شوفوا زعما راني رايحة نسقم ال plafond ونعاودو، يعني هو الحق والله ما راهو موسخ، يعني عندي غير هكا واحد ال coin اللي شوية توسخ لي، mais حابة نعاودو كامل، يعني نعاود نخدمو من جديد. بصح عييت صدقوني، عييت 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 عييت. جاوني نحيت كلش، نحيت la machine à laver، نحيت كلش les accessoires تاع la salle de bain، فرغت كلش. قالوا لي زعما غدوه نجوك، وشوفي خلوني هكذا وانا في الحالة هذه كما كنتوا تشوفوا خواتاتي. يعني ربي يعطيني الصبر والقوه والجهد. هذا ما كان راكم تشوفوا، شوفوا جابوا حتى الدوزان تاعهم وشراو كلش، وشوفوا كيفاش خلاوني. عبالكم حتى يا خواتاتي العزاز عاد ما نقدروا ندوشوا، ما نقدروا ندخلوا يعني هذيك la salle de bain. واش نحكي لكمش، يجي خطره من بعد ما يولوا شيطوني شيطوني شيطوني. تعرفوا شوفوا la machine à laver راهي مرمية في ال couloir، وزدت تقلقت الحوايج ما كاش كيفاش نغسلهم. عبالكم الحوايج انا ما نقدرش خواتاتي الحقيقة نقدرش نغسلهم يعني بيدي ولا يتعبوا بزاف والله. يعني يقولوا لي في les commentaires ولا انتم هكا صرات لكم، يعني هادو الخدامين ربي يهديهم ربي يهديهم ربي يهديهم. شيطوني شيطوني شهر وزيادة وانا la machine تاعي برا في ال couloir مرمية، وحوايجي مرميين تاع les accessoires تاع la salle de bain، كلش كلش ما نحكي لكمش. الله المستعان. هذا ما كان واش نقول ربي يهديهم. والله راني عندي programme باش نسبغ وراني حابسه، وقلت له للزوج c'est bon هادو déjà شيطوني، يا درا الصباغ واش راح يزيد يدير. والله صدقوني يعني فشلوني فشلوني في كل شيء. هاد يعني الخدامين هادو اللي عادوا الوقت هذا رانا فيه، ربي يهديهم. هذا ما كانوا نقولوا الله المستعان. المهم جبت لكم قطوة، يعني خلطت لكم منه ومنه فيديو متنوع. يعني جبت لكم كاطوه ساهله وخفيفة، يعني كيما نقولوا حاجة خفيفة وسهله. كيما كاين بزاف اللي ما يحبوش الحاجة الواعره. هذه هي نص كاس زيت، نص كاس سكر، ونص كاس كاكاو chocolat en poudre. اللي ما عندوش chocolat en poudre يدير كاكاو، يغومبلاسيها بالكاكاو. الكاس كي يكون كبير ديروا نص، وكي يكون صغير وديروه كامل. كيما نقولوا زعما نقول لكم يعني exemple، كي يكون تاع la moutarde ولا تاع هادوك الكيسان الصغار هاكو تعرفوهم تاع الزجاج، هادوك ديروهم bien. بصح كي يكون vraiment كاس كبير ديروا غير نص سكر، نص زيت، ونص chocolat en poudre ولا كاكاو اللي عندكم. كما شفتوني خواتاتي، نحو كاس من هذاك اللي درتوه وخلوه à part. من بعد كديروا 3 حبات بيض وديروا غير plutôt paquet ونص تاع la levure chimique و7 مغارف فرينه. alors 3 حبات بيض، 7 مغارف تاع فرينه، وديروا 7 مغارف تاع فرينه، وديروا paquet ونص تاع la levure chimique، شوية bien sûr plutôt la vanille، مش la vanille مش تاع ال paquet، تاع هادوك les boîtes la vanille، c'est ça. alors كيما قلت لكم، ومن بعد كيما شفتوا ديروا le moule شوية زيت، bien sûr شوية la farine، وطيبوها في 180 180 تاع في ال four bien sûr. كيما راكم تشوفوا يعني طابت والحمد لله. شوف كيفاش جاتني منفخه، شهيتكم في الجنه. ومن بعد تيك درت لها chocolat à tartiner، ذوبتها شويه، ذوبوها شوية في نار قليله bien sûr، ما تكثروا لا ما تقولهاش النار، شوية فوق النار كي تكون bien sûr chocolat à tartiner. ودرت لها راكم تشوفوا الكاوكاو، رحيتو غير هكا، ماشي بزاف، رحيتو غير شويه، وخلطته مع الشوكولا. وشوف كيفاش جاتني la garniture تاعها شباب خلاص، شهيتكم في الجنة كما راكم تشوفوا. ان شاء الله راكم بخير، ان شاء الله راكم متهنين كامل حباباتي، كامل خواتاتي، كامل اللي يحبوني وحتى اللي ما يحبونيش. ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير ومتهنين وبصحتكم. ان شاء الله هاد الصيف تكونوا حوستوا، تكونوا خرجتوا. اكيد الصيف يعني تاع التحواس، يعني كيما نقولوا دوك الواحد التحواس، يعني وين تروحي الغلا، وين تروحي الكوا، لكن الواحد ينحي شوية على ضيقه خاطرو. كما كنتوا تشوفوا، شوفوا اني هذاك اللي سال لي كاع في الطبسي عاود طميتوني وريت لكم وعاود كامل درتو من الفوق. شوفوا هذوك شحال رفدت، يعني كيما نقولوا كي تحطي هذاك اللي طيح عليه، شوفوا شحال يعني كيما نقولوا يرفد. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ان شاء الله تكون في المستوى هاد la vidéo وتكونوا استمتعتوا معايا شوية ونحيتوا على ضيقه خاطركم. وعلى بالي بلي تقولوا وش بيها بطبخ يوميات عاصميه في عنابه، صح راني نتكاسل شوية، لكن نقولوا الحمد لله، الحمد لله يا ربي كي راني ندير هكا يا ما كيما نقولوا خطره في الاخر، نقولوا الحمد لله، الله المستعان. بعد ما طيبتها وطابت شهيتكم في الجنة، معاها bien sûr كاس حليب بالصحة. وما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في روحتكم وفي امان الله.